مرحبا بنات، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله كلكم بخير وصحة وعافية وراحة بال. اكيد اول شيء نبدي به الصلاة على النبي، اللهم صل على محمد وآل بيت محمد. رجعت لكم يا حبايبي بيوم جديد وفيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. وكالعادة الاشعارات لازم انساها. اسفة كلش بنات، باحة ما نزلت لكم فيديو، بس بمكان الفيديو شنو؟ نزلت لكم بث، فتحت لكم قصدي بث، شنو نزلت لكم بث؟ طبعا كلش اسفة هماتين بنات، ذيك البث اللي فتحناه الصبحية شني؟ فصل عند النت بنات، وما ادري عود انا جبت لكم صادق قعد من النوم وهيك مد لكم ايده ويسلم عليكن. والله هسه من اباوع البث بالاخير كل شي ماكو، يعني من زمان مقطوع وانا ما ادري بيه. قريت تعليق بنيه كاتبه معلي النت ماكو، النت واقف. يلا انه افتهمت، فكلش اسفه بنات. من اشوف النت ماكو عندي قوي بنات وما عندي شي، دللن بث وفيديو بيشن خير والدليل. والله لدلل كان دلال، والله لدلل كان دلال. ممنونة تعليقاتكم بنات، ممنونة تفاعلكم وياي، ممنونة كل بنية تدخل للبث وتنور البث. يا الله كان بث حلو والله يخبل، وستونا بلشنا مو هواي حتى ما تأخر، حتى ساعة ماكو، أقل من ساعة. بس شو أسوي بعد يا الحبايب؟ والله العظيم كل شي انقهرت، فصل النت وين يلا اجى، وين يلا اجى. المهم اليوم الاجواء، طبعا اني ادري بالاجواء مالتكم لانه بالبث البنات قالوا لي احنا عندنا عطله، المحافظات اغلبها ما عندها عطله، اغلبها شميسه طالعه، يعني اغلب المحافظات قالوا شمس اليوم، صلوات على محمد وال محمد. احنا بنات شوف صبحت الدنيا، اللي ما دخلوا للبث يعني ما يعرفون، صبحت الدنيا الصبح ضباب اللي بصفك ما تشوفه، بس لا يعني للضحى للظهر لا صلوات على محمد، تخبل الاجواء يعني شميسه، الجو شي على شي حلو. فالحمد لله والشكر على كل حال بنات، الف الف الحمد لله والشكر، كل شيء يجي من رب العالمين. هلا بي شمس، غيم، مطر، ضباب، هو شيء اكيد هذا الشيء كله من رب العالمين. والوطنيه ما ادري ايش بيها، تطفى وتجي تطفى وتجي، هسه من قاعدة منتج الجن ما اعرف شنو سالفتها. احنا من قعدنا الصبح ماكو وطني، بس لا فتحت البث للبنات اكو وطني والله. المهم اجيت وين؟ اجيت للمطبخ، سرعت لكم شوية الفيديو خماد وخم بنات، صار 5 دقائق، هذا بوحده صار الفيديو 5 دقائق. فقلت انا ما كنت ملن بنات، اني ما اريد كنت ملن وتشلن من ام علي كل شيء ولا تملن. فهنا انا سويت، قعدت اول ما قعدت الصبح بعد العائلة هاي هنا نايمة، شغلت الصوبه، خليت الصوبه بالصاله، هم بعدهم نايمين بما انه اليوم عطله فكل نايم، حتى بعد خطيه اليوم قال عيفوني والله اليوم ما اطلع الصبحية، يعني ورا وين يلا طلع، شافنا البنات حتى بالبث اجى خطيه ولقانا فاتحة بث وطلع، هم رجع طلع مرة ثانية بس رجع. المهم فهنا كلهم نايمين. شوفوا بنات من موقع حد يمي التصوير يصير عليه كل السهل، كل السهل يصير عليه التصوير. ليش يوم علي يصير عليه السهل؟ لانه شنو بنات؟ لانه شنو بنات؟ لانه ماكو حد يظل يطب ويطلع واظل اقطع واقص ما اعرف شو اسوي. هنا انا بس بهاي شوفوا، يعني بعد ما كملت المطبخ ونظفته، شفت انه نظفت الاغراض مالته ونظفت الطباخ، طبعا الاجواء الصبح بنات. هاي هنا قاعد اصور، خليت القور على الصوبر دا اسوي ريوق، فقلت خل اراوي الجو للبنات. ما قدرت انزل كان شوية لي جو، لان بنات الحبال مترسه ملابس، الترس صار لها يومين 3 ايام، واليوم يعني شوفوا بنات هي تطلع شوية شماسه وتروح، يعني مو حل شمس ذيك القوية وراح تنشف لنا الملابس وهاي. فصراحة بهاي الاوقات يعني بالوقت الحالي الحبال عندنا كلها مليانة ملابس بنات، ما قاعد تيبس، ما تلحق تيبس، ماكو شمس القوية وظل مثلا نهار كامل الشمس على مود تنشف بيها الهدوم، لا ماكو. هسه حتى هسه اليوم يعني مو قلت لك طلعت شمس، تطلع شوية وتروح شوية، تطلع شوية، فما تلحق تيبس الملابس. المهم فحبال ما خليت لك المكان، سويت لك اياها خريطة، خريطة بالطرمه وبالثيله، خريطة سويتها. طبعا بالبث البنات غسلن الطرمه ونظفن الثيله، بين ما اني شوية فتحت البث للبنات. ابو علي جاب مسواق، رتبت المسواق. هنا شنو؟ هنا قبل لا افتح البث كملت الريوق والبنات قاموا يغسلن بالمواعين، يلا فتحت البث. بس الغداء لا، دبيت شو اسمه، صورت السمكة ودبيتها بالفرن، يلا قدرت انه افتح، لان الموبايل البنات لازم انه اصور بيه. المهم طقيت بيض عيون هنا، طفن الغراض بنات، طفن الغراض، فما ادري ايش بيها، تطفى وتجي تطفى وتجي، شو السالفة؟ والله تحرقنا الاجهزة. انا خاله جهاز حماية بس للمجمده الجديدة، الباقيات ما بعبيهن جهاز حماية. المهم طقيت بيض عيون، عندنا جبن، خبز هماتين كان اكو. خدرت قوري شاي وذبيته على الصوبة، شفتنه خليته على الصوبة يتهدر بين ما انا سويت الريوق وكملت الريوق. سويت الاجواء حلوة بنات بالشتاء، والله العظيم الاجواء خلى صوبتك يمك وقوريش، طبعا ما ينزل القور من الصوبة. المهم وسهمنا وسهمكم مليون عافية. هنا انا البارحة بنات من قلت لكم رادوا شله واحنا ردنا سمك، فجابوا لنا السمك برا الظهر، قالوا سويه عشاء. قلت لهم هي مال عشاء السمك؟ مو مال عشاء السمك، السمك مال غدا، خلوه على باكر. فهنا شوفوا جايبين لي سمكتين، السمكة هاي الحمراء ما ادري شنو من نوعيتها هاي، ما اعرف. طيب بالوقت الحالي ما سويتها الحمراء بنات، سويت ذيك كلش كافيه، كلش كافيه علينا، ذيك خير وبركة ونعمه. حنسويها جدر تمن هماتين احمر، مو مال شوين اثنين بنات، يعني كلش كافيه على عائلتنا، وحده من عندهم كلش بنات. يجوز هنا الكاميرا ظلمت بس هي حجمها كلش كبير صلوات، يعني بالسيبايه تاخذ السيبايه من الطول للطول، بالصينيه مالت الفرن اخذت الصينية كلها، يعني على قد الصينية مالت الفرن. فنويت انه شنو بنات؟ نويت انه اشويها بالتنور الطين. قلت لكم من قعدت الصبح ضباب اللي بصفك ما اشوفه. فانت تعرف انا معالي بالعادة كنت تكمل امورها، امور الغداء، امور الهاي، بالذات اليوم عطله وكل الجماعة كلهم قاعدين، فلازم كنا اهيل لهم الغداء بوقت. فقلت السالفة مو مال شو اسمه اليوم يا الحبايب، مو مال تنور طين ولا مال شو برا، الاجواء ما تسمح نهائيا. فقلت شنو، ما عندي حل غير شنو، غير اشويها بالفرن. والبنات يدرن بال شو اسمه بالبث، قلت لهم بالفرن، بس قال سالني قال لي معالي شو مسوي؟ قلت لهم مفاجاة ما قلت لكم، كتبن هن كتبن اللي دجاج واللي سمك. المهم فايش قلت؟ قلت ماكو غير انه اشويها بالفرن. طلع صينية الفرن هنا، شوفوا بنات ملحتها، طبعا هنا بنات خليت عليها الملح والليمون. سبحان الله بنات والله العظيم، شوفون هي صار لها ايش قد، يعني شوفونها سمكة باعن بنات، باعن والله ترف، يعني شلون اللي ترف، شوفن هاي شنو هاي، سبحانك يا رب العالمين والله العظيم، والله صدق سبحان الله. شوف جهة من الجهات تتحرك بنات، تشوفونها ما اعرف شنو هاي. المهم خليت عليها رارنجة، جبت لي رارنجة ركض من برا، خليت الرارنجة عليها ملحتها. هسه بالوقت الحالي كل شيء ما راح اخلي، مجرد الرارنجة عصارتها عليها والملح بس فقط بنات، كل شيء ما راح اخلي. بعدين راح اسوي لها صلصه واسوي لها حبشكلات، بما انه مسوينها بالصينيه مالت الفرن. هنا طبعا ما عندي ورق زبدة، واركض لكن مرت حماي، لا سليفان لا ورق زبدة بنات. شايفات YouTuber لقف، هاي YouTuber لقف معالي والله بنات. شوفن من نروح للسوق انسى السوالف المحتاجتها كلها والله. البارحة انا رحت العصر، ويدرن بي البنات مسوين عروض بنات هسه على مود راس السنة، مسوين كلش هواي عروض مالت الصالونات. في البحر رحت للصالون، يعني ما تعرفون بعد لان احنا سقطونا بنات جيل الثمانينات سقطونا، فاحنا ليش خليهم يسقطونا بنات؟ نحاول شنو؟ نصلح العضلات. اي بنات ابدا لا تخلوهم يسقطوكم جيل الثمانينات، والله العظيم جيل الثمانينات لا تخلوهم يسقطوكم. يعني بالله صدق جيل الثمانينات كبار السن بنات والله ظلم والقرآن. شنو كبار السن؟ شنو كبار السن؟ لا والله صدق ترى مشكلة هاي. المهم بنات ذبيت السمكة شفتنها بس بالملح فقط والرارنج. ذبيتها وين؟ ذبيتها بالفرن. بين ما ذبيتها بالفرن لازم شنو؟ لازم اسوي التمن الاحمر. طبعا شنو من فتحت البث للبنات التمن على التهدير، خلته على الصوبة بس السمكة بالفرن، السمكة بعدها بالفرن. المهم هنا أنا ما عندي فلفل أخضر، عادي ما عندك فلفل أخضر ماكو، مو مشكلة، ما متوفر الفلفل الأخضر عادي، متوفر عندك الفلفل الأخضر تخلين وياها ويا البصل والثوم. هنا أنا طبعا خالة نص راس بصل وفصين ثوم، ثرمتهم ثرم ناعم. انه برجعت حمست وياهن المعجون بنات، وشوي خلي عليه بابريكا بس خلاص. التمن انا بازلته ومستوي وكامل، مجرد راح اخليه على التمن واخليه على التهدير. وهنا همتين قلت ليش اخليه على الطباخ ويا الصوبة مشتغلة بعد، فخليتها يتهدر على الصوبة. والله صار التمن ما ينشبع منه. وهنا قالوا لي ماما ليش شوية اليوم؟ والله يومية بنات انا اشوف خاله طاسه بالتمن، يعني قياس هو اطبخه يومية. فاليوم من قد ما طيب يقولوا لي لا انت اليوم طبخك قليل، هذا مو طبخك ماما يومية. يعني صلوات على النبي ما بقى من عنده التمن نهائيا، كله صبيناه بالماعون وراده وبعد. فالاكله الطيبة بنات ما يبقى من عندها والله، اللي اريد اوصل كان اياها هاي المعلومة. المهم جدر التمن هنا خلاص كمل، السمكة خليتها بس على النار الجوة شوفنها. راح شنو؟ راح اطفي. النار الجوة واعلق الفوق. اخذت لها، شفت انا شلون تحميره، خليت طماط عليها وبصل. سوى لي البنات الصلصه هنا. الصلصه هاي شنو؟ دبس رمان، كاتشب شوية وشوية معجون، شوية لمندوزي وشوية هنا سماق. خبطيهن خبطه معدله وخلاص. جيب الفرشة مالتك ودهن السمكايه بيها كلها، والله اعطتها الحموضة بنات، والطعم صار يجنن، طعمها صار يخبل بنات، ما احكي لكم والله طعمها صار كلش طيب. بس هنا بعد شنو عندنا؟ بعدها ما مستوية حيل بنات، خليتها مجرد انه شويه. بعد راح ارجعها للفرن على النار الفوق، راح ارجعها للفرن بس اشغل الفوق. هسه الجو انا طفيته لان من جوا هي استوت خلاص. اخذت من عندي وقت تقريبا نص ساعة جوا بنات، اي الوقت اللي اخذتها تقريبا نص ساعة جوا. هنا راح ادهنها وخلاص، اخليها بالفرن ونبدي نحضر امور الغداء. تمام. شوفوا انا بنات هنا هاي النتيجة النهائية، تخبل والله، حجمها كلش مناسب، يعني كلش مناسب لعائلتنا، كلش كافيه بنات والله، خير ونعمه. ثم رادوا تمم بعد صراحة، يعني السمكة صلوات على محمد كفتهم. ابو علي اجى، قلت لكم هذه هسه ابو علي اجى جايب طرشي خطيه وجايب دجاجه، لان السمكات ذني من البارحة بنات. المهم شوفوا لها، ما اعرف شو ابو علي جاي يجيب لنا هاي الاسطوله مال الطرشي، ما ادري من قاعد يشتريها. طبعا هاي المرة الثالثة دا يجيب لنا اياها، بس انا ما مصورت لكم اياها، فقلت اليوم بما انه جابهن وبعدني ما كاسرتهن خل اصورها للبنات. حتى الاسطوله والله قاعدة استفاد من عندهن صراحة. طرشي خبل بنات، لا حامض ولا حلو، يعني مو المدبس ولا الحامض، يخبل بحالاته، يعني لا حامض حلو ولا حلو حيل. فالنوعيه مالته تجنن. بما انه احنا قلنا له زين هذا الطرشي، فقام كل ما هاي يجيب لنا طرشي. جاب طرشي، جاب وياه بطل، قولن وياي، بطل بيبسي. بنات انا صايرة ما ادري والله شبيه، والله العظيم انا ايش جاي اقول لك توني. يعني ابو علي يدري بالسمكات هو البارحة، بس ما يدري بان احنا حنسوي هنا غدا، فلهذا جاب الدجاج على مود يعني ما تكتب اللي بالتعليقات شنو مالي. هنا كمل والبنات سوون زلاطه، شي اكيد التمن الاحمر، شي اكيد بطل البيبسي. لو الجو بارد قلت لهم مو مال بيبسي. لهنا يخلص الفيديو مالتنا، واقول لكم احبكم هواي، ومع الف سلامه حبايب قلبي.